السلام عليكم. هادي شحال ما جيت، انا عندي قناة ولكن انا ماشي مؤثرة، فقط مرة مرة كنخلي واحد la vidéo اللي على الاقل تكون فيها شي افاده نستافدوا منها جميع. المهم باش ما نطولش عليكم، ما بغيتش الفيديو يكون طويل، غير انا جالسة كنقرا شوية ديال القران، الله يقبل منا يا ربي. وبديت كنتامل شوية، كنشوف الشميشه من هنا، بديت كنفكر، بانت لي الشميشه مع اليوم الجو سخون بزاف، وانا نقول شوف الحياة سبحان الله. بقيت غير كنتامل وكنلاحظ، كنقول شوف الحياة شنو فيها الزمان، شنو الزمان بدا مناش، بدا من الشمس والقمر، بمعنى ان الشمس كتشرق في الصباح وكتغرب، ومراها كيجي القمر حتى هو كيبقى الليل كامل وكيمشي في حاله، وهكذا كيدور الزمان، وهكذا كتمر الثواني والدقائق والساعات. وبديت كنتامل وكنقول مع راسي شحال هادي، ويمكن حيت حنا ما عندناش دراية في هاد العلوم ديال الكون، العلوم كاين اخصائيين وخبراء في علم الزمن وفي علم هاد الكواكب وكيفاش كتدور وكيفاش الزمن كيدور، لان الزمن مرتبط بالقمر، مرتبط بالشمس، حيت القمر عنده واحد المدة وكيمشي، والشمس حتى هي عندها واحد المدة وكتمشي، وهكا كيمروا الايام والاسابيع والشهور والليالي والسنوات والعقود والاجيال والقرون. والله الا بقيت كنتامل ولاحظت واحد الملاحظة انا من خلال تجربتي، وانا زعما في الستينات من عمري، يعني ماشي صغيرة، كنتفكر لما كنا كنقراو في الابتدائي وفي الاعدادي وفي الثانوي وفي الجامعة، كنت كنلاحظ ان الوقت كيمر ثقيل، ما كيدوش النهار دغيا، الشهر ما كيدوش دغيا، الاسبوع ما كيدوش دغيا، السنة يعني اللي كنا كنقراو فيها ما كدوش دغيا، كتكون طويلة بزاف. هذا انا اللي لاحظت هذه الملاحظة، ويمكن تفكيري فيه واحد الجزء من الصحة. علاش؟ لان تغير بزاف ديال الحوايج في الكوكب الارضي وفي في الكواكب وفي هاد الفلك وهاد الاشياء، تغيروا بزاف د الحوايج. في العصر ديالنا دابا ولينا كنلاحظوا كيجي النهار كيطير، كيجي السيمانة كطير، كيجي الشهر كيطير، كيجي العام كيطير، كتكون كتصوم رمضان كتلقى عاود رمضان، كيجي العيد الكبير كتسالي كتلقى العيد الكبير، كيجي الدخول المدرسي، والانسان مفتون بهذه الحياة وداك الشيء. ولكن انا زعما من غير ملاحظتي ان لاحظت انه كاين شي تغيير في الكون، زعما كاين شي تغيير. ما كرهتش انني نزيد نبحث شوية ولا نشوف شي كتوبة ولا شي حاجة ولا ندخلوا عبر الانترنت. دابا جوجل كيشرح لك بزاف د الحوايج، وهاد ChatGPT ولا سميتو حتى هو كيشرح لك. ما عرفتش واش كاين شي تغيير، لان انا غير حسب تجربتي والسنوات اللي قضيتها في حياتي كنا كنشوفوا ان الوقت كيمر ثقيل، يعني اليوم كيكون طويل بزاف، الليلة كتكون طويلة بزاف، الشهر كيكون طويل بزاف، السنة كذلك وهي ماشية. والله الا كنتمنى يدخل شي واحد ويقرا، يتصنت لهذا الفيديو ديالي اللي هو فيديو بسيط متواضع، يعني هذه فكرة جاتني وهذا تفكير جاني سبحان الله هكذاك، وبقيت كنتامل شي شوية بحسب حسب ثقافتي المتواضعة وحسب تجربتي على مر السنوات وعلى مر الشهور. فقلت ما نعرف والله العظيم كاين شي حاجة في الكون اللي ماشي هي هذيك، كاين تغييرات بزاف، والناس اللي في السن ديالي او اقل او شوية اكثر او هذا يمكن يكون عندهم نفس الملاحظات. المهم باش ما نطولش عليكم، نتمنى تقراو هذا الفيديو، واللي عنده شي commentaire او شي تعليق او شي ملاحظة او شي فكرة على هادشي اللي قلت انا، ما كرهتش يخلي لي واحد التعليق، وما تنسونيش من les likes ومن ال partage. انا هنا ما عنديش. انا عندي قناة عاديه، كان مرة مرة كنشر فيها شي فيديو ولا شي حاجه، راه ما كنشد فيها لا فلوس ولا حتى حاجه، غير كيعجبني نشارك بعض الافكار ونشارك مثلا شي حوايج يومية كنعيشوها فقط. المهم خليتكم على خير، وكنتمنى لكم الصحة والعافية وطول العمر ان شاء الله. مع السلامه.